فألحوا على الله فرصة في رمضان. وبعطيكم قاعدة، والله إني أعرف عشرات من الفضلاء الناجحين في الدنيا، بعضهم مشايخ وغير مشايخ، يقولون أن كل الأمور التي حصلنا عليها في الدنيا، إما مكانة عند الناس أو شهرة أو محبة أو دعوة أو علم أو يقول والله كلها كانت بسبب دعوات في شهر رمضان. وبعض العلماء يقول طبعا ليس بينك وبين الله تخصيص، ادع بما شئت، لكن على أساس تقدر تضبط نفسك، هذا اجتهاد مني، أقول خصص لك 4-5 دعوات تحس انها أهم دعوات في حياتك، ومن أهمها الثبات على دينه وعتق رقبتك من النار والالتزام بالتوحيد والبعد عن الشرك وأن تعرف ربك. ادعو الله فيها في رمضان، في السجود وعند الفطر وفي آخر الليل، وألحوا على الله. والله إن علم الله صدقنا سيتحقق الوعد لنا، لأنه وعدنا وهو الذي لا يخلف الميعاد سبحانه وتعالى.